محبس شذر فيروزي، الصياغة مالته كلش حلو. عندي الشذر الاخضر وعندي الشذر الازرق. اكو نسوان يرغبن هذا الشذر واكو نسوان لا يرغبن هذا الشذر. عندي الحجم الخاص. عندكم مرة بالبيت، مرة كبيرة قاعدة بالبيت وحجم اصبعها كلش كبير، هذا حجم اصبع 13، اكبر اصبع هذا. يعني اني هذا ايد ولد وهذا اكبر اصبع، محبس يطب اصبعي. اكبر اصبع هذا حجم 13. صياغة مالته كلش حلو، شذرته طولانيه، النقش مالته مثل الورده، وعندي اكثر من شكل هماتين. هذا الشكل عندي حجم 13 خاص، وانا عندي كل الاحجام من حجم ايد وحده ناعمة اصغر شيء الحجم الاكبر شيء. هذا اصغر شيء حجم 7، بنيه ايديها كلش ناعم، هذا الحجم يلبسك. شذر اخضر وعندي شذر ازرق، هذا الناعم هماتين مثل النوى مال التمر، هذا الشذره مالته صياغة مالته كلش حلو، حجم 9 هذا المحبس. هذا يلبس ايد الوسط لا سمينه ولا ضعيفة، وهذا مثل الصينية بس يجي لون الشذره مالته خضراء. هذا الحجم 7 ايد ناعمة، حجم 8 ايد وسط، حجم 9 تلبس ايد هماتين شوية وسط، الحجم 10 تبدي هذا يلبس ايد سمينه، من الحجم 10 لحجم 13 ايد سمينه. هذا الشذر عندي، وعندي هذا الشذر، يا شذر يعجبكم انتم تقدرون تطلبوه. وهذا الموديلات قبالكم وحده وحده شوفوها، شغله كلش حلو. هذا المحبس بي سيف الامام علي، هم كل الاحجام متوفر عندي. هذا محبس الورده، هذا المحبس شوفوا شغله كلش راقي نازك، بالشذره مالته تكون بارزة بالايد وتلبسيها من بعيد مبينة. اكثرية النسوان يلبسن على النفس وعن الحسد. هذه محابس مو بس مال نسوان كبار، حتى محابس شبابية هماتين. من تشوفين شذره هيك ناعمة يعني هذا محبس شبابي، مو محبس مال نسوان كبار. هذا موديل قديم محبس، okay. هذا الموديل هماتين قديم، هذا موديل قديم. هذني محابس موديلات قديمة وفرنا لكم. هاي هذا المحبس شذره طولانيه حجم 12، هذا هم يلبس اكبر ايد. وعندي حجم 11، هذا حجم 10، حجم 11 يا دوب القى لكم اياه، لانه محابس متوفرة عندي هواي وكميات هواية، يعني ايش قد ما تطلبون ايش قد ما تجون عندي ما يخلص هاي المحابس. شغل كلش حلو متوفر عندي وبسعر كلش مناسب. اذا حابين تحجزون راسلوني على الواتساب. بالزعفرانيه بسوق الهواء هشام متوفر عندي هاي المحابس الشذر الفيروزي. رقمي موجود بال bio، اسمي الانستغرام موجود بال bio. هذه المحابس قبالكم.